النادي الجديد المعلم الكبير طبعا في المغرب، ملعب مولاي عبد الله، يستضيف مباراة كذلك المغرب والنيجر. طبعا انتم عارفين ان الملعب في الرباط، وكذلك اعتقد البنية التحتية جاهزة والملاعب جاهزة لاستضافة كاس افريقيا وكذلك كاس العالم. عمل كبير طبعا من الاستاذ فوزي لقجع وكذلك فريق عمله وكذلك العامل المغربي، هو طبعا شغال شركة المقاولات، لا ننسى لها دور كبير كذلك. انت عارف اللي يبني الملاعب هم المغاربه، مو جايبين ناس من برا يعني. اتمنى لهم ان شاء الله التوفيق. سمعوا سمعوا. شنو الملعب راك تهضر عليه في المغرب؟ وين راه الملعب تاعك؟ عندك Coupe d'Afrique 2025، راح تلعبوهم في ملاعب قديمة. هذا صحافة زيكو، هذا واحد من صحافة زيكو. سمعوا ثاني واحد من صحافة زيكو. سمعوا هذا بن شابير واش يقول على المغرب و10 سنين وكذا منا. اسمعوا له حتى هو. المغرب ليست افضل منا وليست اغنى منا حتى يكون عند المغرب ملاعب مثل تضاهي ملعب البرنابيو. البطاطا الناس ماهيش قادرة تشريها، الماء ما كاش، يجيك خطره في السمانه تقول لي اراده شعبية باش يبنوا stade ب 600 مليون اورو. بيناتنا نعطيك 10 سنين، منا على 10 سنين، اذا بناو ملعب كيما هذا في الجزائر، اروح ليا وهاو الفيديو يبقى ونتحاسبوا انا وياك، والله ما يبنى. هذا بن شابير، سمعتوه؟ بن شابير قال لك 10 سنين، الاخر الاول قال لك ما عندكمش ملاعب تعطات. اسمعوا للوزير الثالث، هذا الوزير الثالث باش اليوم غادي يقصفهم. سمعوا للوزير الثالث. ملعب واحد ما عندهمش. يعني الاعلام المغربي استعمل كثير الدعاية وليس الاعلام. نعطيك على سبيل المثال، كانوا يتكلموا كثير على المنشات منشات منشات وملاعب، حتى كثير هنا من البلاطوات انا في الجزائر، أنا كنت نشوفهم مرة ومرة في الفيديو en 3D. هذا سي الوزير برناوي. شوف شوف. هذا كان رجال الرياضة سابقا، حتى هو قال لك المغرب ما عندوش ملاعب ومغرب والذكاء الاصطناعي. السي الوزير، غادي نوريك اليوم طرحوا التذاكر ديال ملعب مولاي عبد الله الجديد ديال 70 الف متفرج، ولكن غادي تصدم من غادي تشوف الحقيقة ديال الملعب. خرافي، ملعب عالمي، ملعب راه شكله احسن من ملاعب اوروبا، ما يتقارنش مع افريقيا. افريقيا خلاها برا، افريقيا والله ما يتقارن معها، والله ما يستاهل يتقارن معها. ولكن اول حاجة انا غادي نقولها تكريم، يجب، انا غندير لكم التصويره هنايا ديال، يجب تكريم العمال المغاربة والايادي المغربية. نطلب من الجميع الا يشوفوا هذا الفيديو، ونطلب من اي واحد يشوف هذا الفيديو يبارطاجيه ويصيفطو maximum، تكريم الايادي المغربية ان شاء الله قبل المقابلة ديال المغرب والنيجر. يجب تكريم الايادي المغربية والرجال المغاربة وكاع اللي وقفوا على هذا المغرب، من حتى ال nettoyage، حتى اللي nettoyé، حتى اخر واحد دار، واخا رفد حاجة خفيفة رفدها، يجب تكريمه. المهم هذا نداء الجامعة ونداء الفوزي القجع ونداء لكل شيء، يجب تكريم العمال وان شاء الله واعطيهم شي بلاصة فين يقعدوا وكرموهم في هذيك المقابله، يستاهلوا. هذا النداء الاول. ثاني حاجه، ارواح صحافة زيكو، ارواحوا كاملين. تفرج الاولى، الصدمة الاولى واش هي؟ روح تفرج لي ال vestiaire، هذا ال vestiaire ديال المنتخب المغربي. تركيا ال vestiaire. شت هذا ال vestiaire ديال المنتخب، عالمي عالمي من الطراز التالي كاع. هذا ال vestiaire، شفت ال vestiaire كي داير السي بن شابير؟ باش تتعلم، شوف النظافة والنقاوه وكذا، منها حاجة كبيرة، حاجة كبيرة، حاجة واعرة. ثالث حاجه، روح شوف لي السلالم ديال هذا الملعب، ادخلوا تشوفوا السلالم. هنا شوفوا السلالم électrique، تطلع من ما بغيت تطلع ال premier étage، deuxième étage، troisième، المهم électrique. هذاك الشيء فايق الخيال، فايت الخيال، فايت الخيال. غادي نمشيو لل VIP ونمشيو للداخل ديالو ونشوفوا واش تا فيه. شوفوا لي هذه ديال ال VIP. حاجة كبيرة. شوف شوف فرج. شفتوا حاجة عالمية. هذه ال VIP الاولى، شوفوا حاجة عالمية. نعطيكم الزوجة، شوفها بن شابير، ها الزوجة، فرج VIP الزوجة شو كي داير. شتها بن شابير، شتها. شفت الزوجة كي دايرة، عالم، العالم، الخيال العلمي. شوف الخيال العلمي ما تشوفهاش حتى في شي ملعب، تشوفها الا في ملعب مولاي عبد الله، وتشوفها الا في المغرب، تشوفها حتى في شي ملعب. هذاك الشيء ديال ال fauteuil والتخربيق والنشاط والارضيه والزخارف والدنيا والعالم، كاع التاريخ حطوه فما، كاع التراث ديال المغرب تحط في هذا الملعب هذا. شفت كيفاش دايرة الخدمة. درك السي بن شابير غادي نديك الصدمة الكبيرة، غادي نديك بن شابير انت والوزير وانتم وصحافه زيكو واللي كنتو تهضروا تقولوا بالذكاء الاصطناعي الملعب هذا يرفد 70,000 متفرج. نديك الملعب لداخل، ايا روحوا نشوفوا الملعب لداخل. شوف شفت الملعب لداخل كي داير، عالمي عالمي. شي الخيال العلمي، الخيال العلمي 11 بحال هكا بحال هكا في الانجليز، تحس روحك براك في الانجليز، تحس راسك ملي تدخل تما لداخل تحس راسك راك في الانجليز في شي دولة. الخيال العلمي هذاك الشيء كاع بوحدو. زيد لك عاود، زيد لك، يلا زيد لك، ملع عينيك، ملع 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 من الداخل. زيد لك عاود واحد شوية من الداخل، زيد لك، يلا زيد، ها فيديو اخر، زيد زيد، مد مد مد. صافي تذاكر ديال الملعب عطاوها اليوم، غدوه ان شاء الله يبداو يبيعوها. الملعب عالمي، التاريخ ديال، شوفها بن شابير، شفت هذا الملعب هذا عالمي عالمي، ملعب ما كاينش بحاله. شفت بن شابير البارح انت، البارح في الملعب ديالنا ديال اللي لعبت فيه بارادو مع اولمبيك شلف، باش درنا الماء في الملعب هذاك اللي ديال بارادو، الشوهه ديال اولمبيك. والله شوف الملعب هذا خرافي يا صحافي، ملعب خرافي، ملعب عالمي، ملعب والله العلي العظيم الا شوهتكم غتوصل العالمية. ملعب يرفد 70,000 متفرج، ما يتقارنش مع الملاعب ديالنا، وهذه حقيقة ونقولها انا ونستعرب بها، ما يتقارنش، وما يتقارنش حتى مع الملاعب الافريقية وحده، ما يتقارن مع الملاعب الاوروبية، لانه ذكي، فيه الويفي. ها الكراسة حكا زدت لكم الكراسة، شوفوا الكراسة، التصاور ديال الكراسة فيهم الويفي، انا حطيت لكم التصاور ديال الكراسة هنا، حطيت لكم في الاول، فيهم الويفي لتحت، فيهم فين تسرجي كراسة، عاود المنصة ديال الصحافة، داك الشيء عالمي، انا حطيت لكم التصاور هنا، منصة ديال الصحافة، داك الشيء خيال العلمي، فيها الويفي، فيها ما عرف شحال من كاميرا، الدخلة غادي تكون الدخلة سلسه، البيبان électronique، هذاك الشيء عالمي. انا نداء واحد اللي غادي نقولوا للجماهير، ما تشوفوش هاد التذاكر تقولوا 10 اورو، 20 اورو، 30 اورو، ال skybox ب 2000 اورو، هذاك الشيء كلشي راه في الملاعب العالمية، ولكن هذا الاثمنه اللي راكم شفتوها في ملعب مولاي عبد الله يستاهلها ويستاهل اكثر، لانك من غادي تدخل اول حاجة مريح، تقعد في كرسيك بوحدك، وعندك ال numéro ديال الكرسي، تمشي في اي وقت وتدخل في اي وقت، تقدر تفي في ال deuxième mi-temps وتدخل. هذاك الشيء منظم الطراز العالي، غادي يكونوا ذاك التنظيم يكون تنظيم اول مرة باش يجريو بها la Coupe d'Afrique، غادي يسيوها، وحاجه زينة تقدر تدخل في ال deuxième mi-temps وتمشي للبلاصه ديالك. ثاني حاجة نطلب من الجماهير، راه كاين قانون، تقدر تمشي للكرسي وتبعد غلط وما تبغيش تنوض منه، غادي يطبقوا عليك القانون. ما تخليوش راسكم، خلي شوف، عطيو هذا الملعب هذا اليوم، عطيو واحد الصورة خيالية. اول حاجة الملعب ما فيهش شباك، حنا عندنا الملاعب كاملين فيهم الشباك، راك غادي اليوم تقعد هنا وتفرج في حكيمي قدامك يجري، يعني حكيمي يجي يدير ال touche تقدر تسلم عليه، يجي حكيمي يدير ال touche تجي عنده تسلم عليه normal، الطروه من هي المزراوي يمشي يدير ال touche، الجمهور يعني حاجة غادي تكون تفتخروا بها، يعني حاجة تفرج فيه مباشرة قدامك، ماشي هي كنت حنا نتفرجوا في الشباك، الشباك طالع ما عرف شحال ما تفرج فيه، ما تقدرش دير والو. درك الانسان هذاك اللي يكون لتحت نطلبوا منهم ان شاء الله باذن الله الهدوء، تاع الاخر بلايصتك راها في بلايصتك، اتفرج، عندك فين تمشي تشري الماء ولا عندك فين تمشي تاكل، راه كلشي داروه لك في ال ticket، تمشي ماشي داروه لك في ال ticket، لا تمشي تاكل، تمشي تشري الماء، عندك الحاجة كلشي. شوف ملعب ذكي، ملعب فيه كلشي. نطلبوا منكم الهدوء وان شاء الله شجعوهم، وهذا هو اللي غادي يكون فأل على المنتخب المغربي ان شاء الله باش يدي la Coupe d'Afrique تما فيه. وخاص واحد الافتتاح ان شاء الله غادي يكون خرافي لانه يستاهله، افتتاح عالمي خاصو يكون. غادي تكون فيه كلشي ان شاء الله باذن الله. هادشي اللي كاين. ونطلبوا من لجنة التنظيم حتى هي يساعدوها الجمهور، يساعد لجنة التنظيم وما يكونش هذاك الفوضى من اول مقابله. وهذا الشيء اللي كاين. وال billet انا يبان لي في المتناول لانه الملعب يستاهل اكثر. انا لانه اللي شفتو انا في اوروبا، ال billet في اوروبا راه 70 اورو الفوق، 150 اورو، 200 اورو، يعني راه ما تقدرش تحسب ال billet. mais نتمنى ان شاء الله التوفيق للمغرب، ونتمنى ان شاء الله من الجامعة تسمع النداء ديالنا ودير ان شاء الله تكريم لهذوك الرجال المغاربة اللي خدموا هذا الملعب. والسلام عليكم وتهلاو في راسكم.